كي دايرين؟ بخير الدراري الدريات اللي تدخلوا هاد الايامات، راه كاين البرد، وليو تدفيو راسكم، راه تنخاف عليكم، طرا لكم شي حاجه، شكون اللي غيبقى يتفرج فيا انا؟ غنهضر بوحدي بحال مسطي. تنقول لكم انا قلت لكم. تتستهزأ بالمرأة المغربية. انا قلت انا بعدا راه هبيل، انا راه داوي، انا طالقه السراح باش نضحك وباش وانت راه زعما فكاهي زعما، وراك ملونسي زعما، وراك داير فيها زعما كاين التويبه والكرافاطه واللعيبات داكشي ديال الاستوديو. الله يستر. السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ جيناكم اليوم نتفرجوا مع هاد المسخ هذا ونتفرجوا فيه ونشوفوا شنو هو تيقول على المرأة المغربية. سمعنا عليه بحال قال شي حاجة، حنا ندخلوا نشوفوا شنو هو كاين. حاجة وحده اللي عجبتني في المنتخب هي هو قد ما هما كربيوت، قد ما انا كنعلق البنات اللي حدايا. دريه قال لك فيما هما يماركيو شي بيت انا تندوز نبوسها، ونقز عاوتاني قال لك دريه ملي تتكون هي تيكون دوزتو لل finale كلها حملت مني. تا شاد قلة العار هذا، واش تا شاد الفكاهة، تا راه خرا هذا ما بقاش فكاهة. تا شاد النمي هذا، تا من تجي ومين هنا بلاد وهنا تا مين انت واش عايش معانا ولا غادي ولا تا واش تا منا ولا من شي ناس اخرين ولا من الاخرين ولا من ما فهمت. تا نمي فاك الله ينعلك دين حبك كاع. تعنق البنات اللي حداك تا هو براسبيد، الله ينعلك الوالدين. المرأة المغربية ولا الدائرة باركة حداك في ال terrain تما. ما فهمتش انا دين نحبك ما تتعرف تا كوميدي تا ينعل دين نحبك سير حيد. شتي على فين ولينا، مع من ولينا عايشين. شي ولي اللي تتقولوا زعما راه هادي الفكاهة المغربية، هذا هو الطاليس اللي تتفرجوا فيه ودايرينو في دوزام وتفرجوا فيه والدينا. فهمتش انا هاد المكاريب، هاد الموسخين هادو، هاد المقلقين، هاد الحامضين ما تيجيبوهم. هذا هو اللي دايرينو. قال لك فين ما يتماركا شي بيت تندوز نعنق الدريه حدايا. شنو هو هادي هي المرأة المغربية، هادشي باش وليتي تنعتها. هذا الدراري غيكون بوت كوثر بانو هو اللي جرى عليه. عرفتي كوثر بانو؟ هاهي تا بالسيف تا كوثر بانو غتشوفك تجرق داير بحال الدنجالة، غتشوفك كوثر بانو ونيمار دار مع فولو بقيتي. حنا نكملو الفيديو نشوفو. وصلوا ال finale كلها حملت مني. تا شاد قلة العار هذا، واش تا شاد الفكاهة، تا وعاتو الله على الحقان السابق. ودابا سمعتو شنو هو قال؟ شتي فين وصلنا؟ ها حنا وصلنا للحمالة، ولينا عندنا الفساد ولا في التيرانات. هادشي شوف ليا القاعة قداش هي مجموع فيها الصحافة، مجموعين فيها راس l'avocat، ومجموع فيها الوزير، ومجموع فيها الأمن، ومجموع فيها اللعابة، ومجموعين فيها الصحافة ومؤطرين، ومجموعين فيها بزاف ديال وجايبين هاد الحامض هذا. عمرنا لا شي فكاهي تيدخل يدير الفكاهة وتيسر بها، باغي اتاي، باغي نجيبو لك السكر، نجيبو لك براد، واش تا فكاهي ولا سرباي؟ وين لك الطاسيله والمعدن. هو اللي غادي يضحك لنا اللعابه ديالنا اللي وصلوا لواحد المرتبة تبارك الله اللي ما يحلمش بها شي نادي عربي ولا. هذا هو اللي تجيبوا لنا بحال هذا الممسخ هذا. فرحنا ونشطنا، وفي الاخر المرة اللي المنتخبات ديال العالم كاملين اللي شافوا اموات ديال اللعابه داخلين ال terrain وعلموهم شنو هي البر بالوالدين، ماشي بامك ولا باك ديها ولا اختك كبرات ولا امك كبرات في l'âge ديال دار المسنين. يعني عطاو من شوية، عطاو بينوا الثقافة المغربية، اشنو هو الاسلام المغربي، اشنو هي الرعاية بالوالدين، اشنو هو الحب بالوالدين، ماشي بحالهم هما تيديو والديهم لدار العجزة. وهذا حنا الحمد لله كلشي عندنا في المغرب مرضي الوالدين، ولكن هذا راه مسخوط الوالدين اللي تيعايرنا في والدينا وتيعايرنا في مواتنا. حاشا باش توصل لامي انا ولا اختي ولا خت واحد اخر ولا على الجميع، ما توصل لهاد الحوايج هادو اللي غتولي انت تعنقها. ولا يعني الا كان جاي معاك شي هريبه لل terrain ولا كنتي انت موسخ ولا انا تتبان لي نقيش، ماشي تا راجل بعدا اللي تتقول على المراة المغربية بحال هكا. كملوا الفيديو ونسمعوا واش غيقول. تبرد السوق ديال السوق على سي الركراكي. باغا تاكناوتي وباغية عطية الله وباغية زياش وباغية دير حب في المنتخب، راه حب في اللعابه اللي وصلوا لواحد البلاصة اللي ما تحلمش بها ويحلموا بها شي وحدين. كن إليك عانية عبادك اليمانية. ولكن باش تولي نتايا البنت ولا الام ولا هذه فرحانة بالمنتخب الوطني، رديتيها نتايا باغا مزعوطه، رديتيها انت باغية ورديتيها بزاف ديال الحوايج. غادي في الخسران حمادي. هذه راه ما بقاتش فكاهة، هذه راه ولات قلة العراض، هذه راه ولات قلة التمسخير، هذه راه ولات التمرقين. هذه ومن عندي انا اش غنقول لك، الله ينعل لك الوالدين من عندي انا ومن عند المغاربة. راه تسنى السعد ديالك، تسنى، عطي ظهرك. الا كانت المنتخبات بحال هكا تيديروا ليهم بحال هاد الميخي يضحكهم، سكيتشات تديرهم حامضين وتتسحب راسك تضحكنا، راك ما تضحكناش اصاحبي. اش يضحكنا الداسوكين، اش يضحكنا الزعري، ها اش يضحكنا الخياري، اش يضحكنا الفد. هادو هما اللي كنتو تجيبو المنتخب يضحكوه، تجيبو الناس اللي كاينين. نتوما جايبين ليا بوصيحه، هذاك اللي جابهم اللي عندهم الله ينعل الوالدين، اللي تمسخر ليا هاد المسخ هادي، تمسخر بالمراة المغربية بزاف على امك. المراة المغربية تضحك عليها انت، ولا تضحك الناس باش دير واحد السكيتش، واحد اللعيبة زوينة فيها خمس، دير فيها انت زعما 15 دقيقة ولا ربع ساعة، باغي تضحك الناس بالمراة المغربية بزاف على امك. هذا تقاو زايدة زاد، استغفر الله العظيم. هذا تيبان لي هذا زيد على 5 شهور، هذا زربان على رزقه. واش غنقول لك، نعلة الله عليك الى يوم الدين. المرأة المغربية شريفة وعفيفة، المرأة المغربية كاباب، مات الراجل وكبرت الولاد. المرأة المغربية خرجت خرجت مع السروية تضرب مسكينة الجفاف، وكاين اللي شاد البلايص، كاين اللي تتسوق ال train، كاين اللي تموت. تحياتي للنساء المغربيات. اسمع معايا هاد المقطع هذا، بغيتك تسمعو، حيت من كاين شي وحدين من والو تيبغي يدير اعراض الناس، تيبغي يدير كوميديا وتيبغي. قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. أشخاص تجردوا من الأخلاق ومن الإنسانية، معتقدين أن أعراض الناس لعبة. باش يكون هاد المسخ هذا يعايركم، انا راه ما تسرطاتش ليا ودرت هاد ال réaction هذا باش المهم ننفس على قلبي انا، ما بقاش شاد بحال هاد المسخ هذا. ولا عجبكم هاد الفيديو دخلوا ما تبخلوش علينا بواحد الاشتراك وال like، ونتمناو ان شاء الله بكم نتوما باش نزيدو هنا لقدام ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.